بكم، لازلنا في ولاية بشار، رانا في محل بشار. محل بشار راهو en face ابتدائية باستر بجانب قاعة الحفلات ريكس. اليوم راهو دخلنا tricot les tailles فيه من 2 XL حتى لواه؟ 6. حتى ل 6. حاجة ما شاء الله، bien fini وكلش هكا يجي simple. هذا راهو متوفر normalement في جميع المحلات، ونحط لكم المحلات اللي راهو متوفر فيهم. ال prix تاعو 200 mille، qualité ممتازة، même ال tissu تاعو مليح بزاف بزاف. ال tissu تاعو هكا، هذا راهو متوفر في محلات بشار. هكا جمال، هكا صحيح يا جمال. six كاين؟ كي توصل six قول لي برك باش نعطيو لهم six. كيما كاين ال motif هذا يجي simple ثاني مليح بزاف. هذا ال motif simple خلاص يجي simple. هذه six تاعو six يجي simple. ولباس deux تاعو يلبس كيما انا هكا، deux يجي يبدا من deux حتى ل six. هذه six ما شاء الله وافي. ال prix تاعو 200 mille، متوفر في محل بشار وفي جميع المحلات. toujours للزوالي.